بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد إخواني الطلبة، جينا اليوم في درس مئونة الآباء والأخطار. درس سهل، ربما يعني نعرف الحالات بكري تكونوا فيه درس سهل، نقدر ندو فيه نقط إن شاء الله في بكالوريا. هو كسائر الدروس يجي لازم ديما تكون خاوتي يكون عندهم علم بلي اي حاجه راح تكون لازم بميزان المراجعه. مستحيل بكالوريا يعطيك تمرين مستقل النهضره بانه دوره مستقل بلا ميزان مراجعه. هنا راني درت لكم ميزان مقتطف من ميزان المراجعه، يجي يقول لكم من ميزان المراجعه قبل الجرد لسنه ان او يعطيك بار اكزومبل مئونة الاخطار. قبل ما نبداو في المعالجه الحسابيه ولا نبداو نهضروا شو مئونة الاخطار وش هي مئونة الاعباء. كما تعرفوا بالمؤسسه في النشاط نتاعها حيكونوا عندها اخطار واعباء. ممكن نبداو نهضروا عن الاخطار والاعباء. ما بين الاخطار راح تكون عند المؤسسه نزاع قضائي مع العمال. قادر مدير مؤسسه دار طرد تعسفي، طرد العمال تاعو تعسفيا يعني بلا غير قانونيا، وراهو داروا نزاع قضائي. قادر ما على باليش انايا مقاول ربحنا في القضيه، ما عطيناش دراهم مليحه ربحنا في القضيه. هذا كل اخطار، هذو يسموا اخطار. مثلا المؤسسه حابه ترمم جزء من تاع المؤسسه بعد. فار اكزومبل قال لك حيبنيو حاجه جديده، ما على باليش انا، المهم عندهم عيب حيبنيو حيديروا حاجه كل يعتبروا اعباء. نفرقوا برك لحاجه قضائيا وفيها بلي رانا درنا احنا مشكل ولا هذاك اخطار، لحاجه حنديروا فيها بنيان ولا راح نصرفوا حاجه بنديروها هذيك تسمى اعباء. صا ديبونش يعطيك هو قال ما باليش نحسب التمرين. مئونة الأخطار رقم الحساب تاعها 151، مئونة الأعباء 158. نعطيكم بار اكزومبل مثال، يجيكم ميزان مراجعة ويجي حساب دائنة. في ميزان المراجعة يعطيك حساب دائنة، في ميزان مراجعة يعطيك ميزان بار اكزومبل ميزان مراجعة كيما هذا. عطاني مئونة الأخطار تاع بار اكزومبل ميزان مراجعة قبل جرد سنة 150,000، وتحت يقول قد دارت هذه السنه 160,000. اخي قلنا ديما جاو خاوتي ميزان او تاع السنه الماضيه مش السنه اللي ندير هذه. اخي هضرنا في الحصه السابقه واش معناتها انايا المؤونه تاعي يعني كنت مقدرها العام اللي فات بلي 150,000 معناتها الخطا تاعي هذه، والسنه هاي قدرت 160,000. نعطيها لكم كمثال برك. هي يقول لك باللي بعد ما عدينا على المحكمه و اختار والمحامي وذوك او قالنا باللي 160,000. راه تسمى ناقصتني 10,000، راهي زايده 10,000 على المبلغ اللي درته انا. وش هنا وش شتو درس خسر القيمه اللي درناها المره اللي فاتت المنتوجات نفسه كيف هنا يثبت لي رقم الحساب من 685 ل 683. واش ندير؟ قلنا ديما تفكروا معايا خوتي طريقه الاسهم اللي درنا بها. ديما خساره كنا نقول عليها خساره في المنتوج في المنتوجات وذوك خساره. مي في هنايا تاع الاخطار الاباء تسمى مؤونه، ليست خساره. مؤونه ديما تاع السنه ناقص العام اللي فات، يعني 160,000 ناقص 150,000. واش قلنا كي نديروا الفرق ونلقاوه بالموجب يا راهي في الزياده، وكي نديروا الفرق ونلقاوه بالسالب راني في النقصان. هنا راني درت الفرق 160,000 ناقص 150,000 لقيته بالموجب راني في الزياده. وقلنا قيد تاع الزياده كيف يكون؟ قلنا كيف التكوين. وكنا نديروا 685. قلنا في الاخطار والاعباء ما نديروش 685، نديروا 683 خصوم مش اصول. ونجيو هنايا ونديروا مادامنا في حاله مؤونه رانا في مؤونه الاخطار نديروا 151 ونكون بالمبلغ. وش هو المبلغ؟ هو مبلغ تاع الفرق اللي هو بين 160,000 و 150,000، 10,000 تاعي نكون بها. وكان قادر يصيغوا لي بطريقه اخرى، يقول لي باللي المؤونه تاعي راهي زادت بنسبه 10%. ما يقوليش 160 هذه خلاص تسمى يسخ عليك ما يحب، يقول لي ديريكت زادت بنسبه 10%. نحكم 150,000 هذه نضربها في 10%، نلقاها 15,000. خلاص ندير زياده. ولا يقول لي نقصت ب 10%، نحكمها بها 15,000 وندير نقصان. بصح قيد تاع نقصان ما يوليش 683، يولي استرجاعات. قلنا النقصان والالغاء راهم كيف بعضهم. اللي يتفرج معايا الدرس تاع المخزونات هذوك يفهموا. قلنا كيف بعضهم 783 رانا هنا في النقصان.
شوف الزياده والنقصان هاي كيفاه يعطيك خساره تاع السنه وتا الميزان تشوف الخساره اللي فات دير فرق بيناتهم. اذا لقيتها بالموجب راك في الزياده، اذا لقيتها بالنقصان بالسلب راك في النقصان. قادر في الحاله الاخرى واش يقول لك؟ يقولك مؤسسه بعد في مئات الاخطار مازال ما رحتش الاعباء كيف كيفه. خلينا في الاخطار هي اللي تكون فيها الخساره. المؤسسه بعد نزاع في القضاء ومنا صار القضيه قضيه تاعي خسرتها هذه. يعني المقاول ولا العمال ولا هذو ربحوني في القضاء. هنايا نخس تبعني مليح كي نخسر كي تسمع خسرت القضيه، خسرت القضيه لصالح المقاول، خسرت القضيه لصالح العمال، المهم خسرناها القضيه. تفكر ديما زوج قيود. القيد الاول واش نروح ندير؟ نروح نلغي المؤونه تاعي كما رانا ندير قيد الالغاء، نلغيها بالقيمه تاعها اللي هي في الميزان، نلغيها مباشره، نلغيها ب 150 نفتعنا. والقيد الثاني او نسجل زوج قيود تكون خسرت القضيه، نسجل القيد تاع الالغاء باش كي صايم عندي ما ندير بالمؤونه تاعي يعني راح نمدها له ما نحتاجهاش. والقيد الثاني واش هو؟ بار اكزومبل خسرت القضيه مع المقاول التقاول العام حساب 611 لازمني ندفع له اللي خسرت القضيه هذا ندفع له 611 512 ولا 53 ولا يقول لك هو بها. خاوتي نعاودوا نلخصوا واش كنا نهضروا قبل ما نعديو للمرحله الاخرى. كي او يعطيني ديما بالميزان المراجعه يا اما 151 يا اما 158. كي تكون تاع الاخطار ونزاع قضائي ومنا 151. كي تكون من العباء راح نبني حاجه جديده راح ندير مصروف 158 151. بار اكزومبل انا عامل راح شكابيه ولا مقاول ما تفهمناش في البري ما عطيتوش حقه راح شكابيه. المهم انا يا المؤسسه في الميزان المراجعه قلنا ديما ميزان المراجعه اللي عطاونا مش تاع السنه اللي نخدموا فيها احنا او تاع السنه الماضيه. انا محاسب جيت السنه في 2020 الميزان المراجعه اللي عندنا او تاع 2019 كي 2020 مازال ما كملتش في 31 12 بعد تخرج 2020 تسمى انا واش راني راح ندير انا ولا راح ندير 2020 بصح الميزان اللي عطوه لي في المؤسسه او عطوني تاع 2019 كيف في الميزان المراجعه رانا كوناها. انا نفرضها انا محاسب جديد في المؤسسه. المحاسب اللي كان قبلي في 2019 توقع المؤونه هذه ب 150,000. كي جيت انا القضيه مازالت عند المحكمه مازال ما فصلوش فيها. كي جيت انا وحسب مشيت في المحكمه نقولوا لا راني نتوقعها ب 160,000 ما نروحش نعاود نسجل 160,000 واحده اخرى باسكو العام اللي فات راني كونت 150,000 كونتها. المحاسب اللي قبلي كونها وخلص لازم ندير الفرق الزياده هذيك برك. قلنا خوتي با واحد يكسر راسو ونديروا الفرق بين خساره ولا المؤونه تاع هذا العام والمؤونه تاع العام اللي فات. اذا لقيناها بالموجب راهي زياده والتكوين كيف في خساره قيمه المخزونات تكون ب 685 في المؤونات 683 151 ولا 158 حسب الحاله اللي راني فيها. واذا درت الفرق ولقيته بالسالب استرجاعات الغاء كلي الغاء او نقصان كيف 783 مع 151 تاعي. كي يقول اسمع كلمه خسرت القضيه المؤسسه خسرت القضيه سي بون ما بقاتلاش بقات شارعنا وخسرنا القضيه. المؤونه تاعي لازم نخرجها. كي نخرجها اول قيد قلنا نلغيوها 783 151 اللي كنا كاتبين نظر. وش القيد الثاني لازم ندفع باسكو مادام خسرت لازم نسلك 512 هذه كي تكون مع المقاول كي يكونوا مع العمال بايش انا 621 صديبوا مع راني هكا. نكملوا الحاله اللي بقات لنا الاخرى. الحاله الاخيره وش هي؟ انا ربحت القضيه لصالحي انا ربحتها. كي تنازعت في المحكمه ومنا ربحت القضيه. كي نربح القضيه واش ندير؟ نلغي المؤونه تاعي سي بون ما نسحقهاش. شوف يقول لك يا اما ربحت المؤسسه القضيه ولا يقول لك المؤونه بدون مبرر. هذا بنفس المعنى. احفظ الطرق اللي يلعبك بهم هذو يلعب بهم في الباك. يقول لك يا اما هاك يا اما هاك تسمى انت لازم تكون على بالك وانك تلعب. خسرت القضيه ولا المؤونه بدون مبرر الغي 783 151 سي بون ما نسحقهاش انا المؤونه تاعي هذه. عاودوا مليح 151 مؤونة الأعباء 151 مؤونة الأخطار 158 مؤونة الأعباء وش هي؟ مؤسسة دير أشغال تاعها ولا قلنا اذا نحكموا ديما اذا فيها زياده ولا نقصان نروح نقرا من تحت. انا كي نشوف ميزان المراجعه 151 هي وبعد نروح نقرا معلومات الشرطيه يقول لي قدرت هذا العام نروح شوف قدرت به هذاك ندير الفرق. كي يقول لك قدرت اعرف بلي حدير زياده ولا نقصان ماكش في الحاله تاع الخساره ولا الربح راك في الزياده ولا النقصان. نحكم ديما تاع المعلومات الشرطيه نقصوا تاع الميزان اذا لقيتهم بالموجب راهي زياده 683 51 اذا لقيتهم بالسلب راهي نقصان 783 51. اذا قال لي خسرت مؤسسه نلغي المؤونه تاعي وندير القيد تاع التسديد. اذا قال لي المؤسسه ربحت نلغي المؤونه
هذا ما فيه الدرس تاع هذا المؤونات، هذا ما فيه. يعني اللي يفهم المبدأ تاع خسارة القيمة بالنسبة للمخزونات بالنسبة للمؤونة راه يجيه سهل، راه يجيه سهل. وخصوصا طريقة الأسهم خاوتي اللي هضرنا عليها المرة اللي فاتت، خصوصا اللي ما فرجش المرة اللي فاتت يعاود يرجع يتفرج ويفهمها بالبيان. اللي الحمد لله جاوني رسائل عديدة شكر والحمد لله. انا كي نشوف واحد يقول لي فهمت خلاص انا هذا كل الهدف تاعي. ان شاء الله ان شاء الله نكونوا الميساج كما يقولوا وصل مليح. طبقوا تمارين خاوتي. وممكن غدوه راح يكون فيها جديد. راني نخمم بين ندير محاسبه ولا ندير درس اخر. المهم اللي ما يفهمش حاجه الرابط كاين تعليقات في اليوتيوب، كاين في الفيسبوك تاعي تعرفوه كاع اخي الناس كل على بالهم به اللي يتبعوا فيا. هنا نكون قد وصلنا لنهايه هذا الفيديو. نشكركم على حسن الاصغاء والمتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.